انا ما فهمتش علاش ما تخدموش الخدمة اللي تخدموها هنايا في فرنسا ولا في الطليان. تروح تمسح ولا تروح ما على باليش واش دير، ما تخدمهاش في بلادك. نقول لك يا اختي حبسي بالعقل يا اختي، نقول لك باينة فيك مش عايشه في البلاد، c'est pour ça قاعدة تهضري كيما هكا. يا اختي كون جيت مهني في البلاد ما نجيش لهنا. انت عمري كامل نخدم، عندي نصبة الدخان وانا نهار سكاكون نخدم الدخان الدخان الدخان، مشني مهني في بلادي. كاين اللي يقرا يا اختي ما يلقاش بلاصتو باش يخدم، هموم كبيرة، مش غير اللي يبيع الدخان، مش غير اللي يقرا، مش غير الطبيب، مش غير l'avocat، الناس الكل تشكي بهم البلاد. كيفاه ندير انا نبقى عمري كامل عندي نصبة الدخان؟ فهميني في يدي. les jeunes اللي تحقروا وعطاوهم بالظهر، راهم يشوفوا فهاد البلاد كي شغل حبس كي شغل الكبر. يقول لك ما كانش زهر، كاين الهم كاين الشر، l'espoir والهيها بعيد ورا البحر. ما لا يبعد l'ambassade dossier ورا dossier، كان اللي يشري كان اللي يدرح وكان اللي بالمعرفة يبوسي، اللي ولا يفرسي يضرب قداه ضربه، surtout كي يشوف صحابه في الصيف رجعوا من الغربة. كانوا لهنا الضحكة صبحوا ليها، اللي ولا تعدل ولو رب خرجت عليها بالخدمة بالدار وبطوموبيلة، وانت مزل كاره وما لقيت كيفاه ديرة. يحكيولك على الغربة تسمع c'est la belle vie، يقولك في عام شوف واش درت شو ولا عندي، انت تحيرة تتغم وتزيد تهيجة، تقول كون نروح قطع les vannes وما نوليش. la suite المكتوب ça y est جا، ال passeport تاعك تكاشا صاي قلبك تلاشا. روعة ليامات الاخرين اللي تعقبهم déjà، صحابك من درك راك تتوحشهم. تنوض على الصباح تسلم على والديك، تركب في الطيارة تسوح روحك libre، رايح ليك راك فرحان ومتراسي، قدامك ال futur راك الهم وراك ال passé. garder ال moral قبل ما توصل للمطار، خاطرك لكان وصلت تمصايب يبدا ال cauchemar. يجيوك la douane يخزروا معاك خزرة ماسطة تاع واحد حاب يقول لك اني نكره هاد الراسة. c'est bizarre تقول فاق مشك touriste، يديك عند la police باش تعمر واحد la liste، يسقسيوك في la PAF juste يبروفوكيوك، خطاك ماذا بيهم يسحتوك ويرفوليوك. تعقب الشهر الاولى في الدحواسه تشوف وتميز تبدا تتعرف على الناس. ال problème c'est que الصوارد اللي تجيبهم في ساعة يفضوا، حتى الايامات يعطوهم لك في ساعة يموتوا. الفيزا تحرقت على الخدمة لازم تفركت، عندك على بوليس لكن حكموك يتهلكت، ما عندك حتى حق على الوضع ساركوزي، يضربوك تروح لل dépôt من بعد تعدي expulsé. تلقى روحك تمشي في الطريق وانت تخاف، لازم دير l'asile كيما داروا ناس بزاف. ما تدورش في البلايص تاع الغاشي كيف la gare، باه ترقد في الليل لازم تكاسي وتسكواتي دار. ولا كان عندك الزهر راك تغسل الصحونه، ولا تهز الكاجوات في ال marché عند سيخونه، يحرط عليك بالدمه ياكلك حقك، عم بالو ما تريكلاميش sans papiers وبعيد عدارك. ولاد كارتيك يقولوا bien وتهنى، فرحان كي السلطان من نهار اللي راح منا. خاطرك اللي يعيش في الغربة ما يحكيش واش صاير لهنا، يخاف يطيح بروحه ما لا يقولك الدعوة الجنة. زيد لها شوية هفه مع شوية camouflage، انايا direct واش كان في قلبي نقولو خلاص. على ديك l'histoire ما نعرفهاش حتى الاخر، حكيت لك برك واش عشت ولا واش عاش عبد واحد اخر. نقولكم حاجة واحدة برك ماذا بكم تسمعوها، باش تعيش لاباس بيا في البلاد. ما نجيش بلاد الناس نتمرمد، ولا في البلاد ربي يسهل لهم ان شاء الله كلش.